15 جوان 2022. Bon هادي العين تاع سيدي الجليس، هاي place سيدي الجليس. لهنا عندنا نهج بيطاط معمر اللي هو سابقا la rue Cavaignac. اليوم الموضوع هو الحرفيين في المدينة القديمة هذه. اليوم جينا نوريو l'exemple هذا تاع السيد هذا اللي راهو حل l'activité هذه تاعو في المكان هذا، في الزنقة هذه اللي راهي تظل فارغة على كل حال وما فيها حتى تجارة ولا. اليوم نسيو نهضروا معاه ونفهموا المقصود منه في هاد التجارة هذه. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش راكم؟ لاباس؟ بخير؟ لاباس بخير. الحمد لله، الله يهنيك. الله يهنيك. معنا الاخ كيفاش؟ حمزة. حمزة كيفاش؟ حمزة مخلوفي. حمزة مخلوفي، مرحبا بك سي حمزة، راك على صفحة قسنطينه مدينتي. مرحبا. هذه page على الفيسبوك. مرحبا. حنا رانا في سيدي الجليس ولقيناك، يعني راك على حسب الشوفه جديد في البلاصة هذه. ما عنديش بزاف يعني. احكي لنا كيف حتى جاتك الفكرة باش وش هو هذه حرفي، فهمنا يعني كيفاه. واش راح نقول لك، هذه ماهيش صنعتي انا، هذه هواية برك جاتني من في الضربة تاع كورونا. كنا مريض بقلبي قاعد في الدار، هذه الفكرة كنت نخدمها بكري ومن بعد حبست، سما وليت نخدم normal. سما هي هواية. Voilà. إيه، في الضربة تاع كورونا قاعد في البالكون باقي نقصر، نطلع نجبل الوحش الغابة هذيك نبريكون، لقيت la main ولات لي كيما كانت بكري. كيما بكري. سما تخدم les miniatures. اللي حاجة tout ce qui est miniature نخدمها. تخدمها، ايوا ايه. هذه كورونا اللي رجعتنا لوحده مع الواحد retraité، هذاك هو يعقب الوقت بنادم. مثلا في الزنقة هذه اللي راك فيها درك ما كان حتى تاجر، انت هو اللي راك حل. غير انا برك لهنا، وكاين باجي لهنا يخدم الاله. الاله الموسيقية. الموسيقية زعما ما كانش. ماذا بينا حنا تحيا البلاصة هذه، ماذا بينا تحيا يجيو les anciens هادو les artisans، tout ce qui حرفي يجي هنا يخدم normal. تولي تحيا هذه البلاصة هذه. تحيا البلاصة هذه ويجيو الناس ديما ديما تولي تحيا البلاصة هذه. ما خلاص. على خاطر بالطريقة هذه ما ظنيتش راكم دايرها كيما نقولوا مصدر رزق. ماهيش تاع رزق يعني لاباس. ما كانش خدمة. هذه passe-temps برك. هذه باه نعقب الوقت. وين هو حمزة هاو في البلاصة الفلانية، هذا ما كانش. هذه يعني des fois نخدم الصباح والعشيه ما نجيش خلاص، ساعات نهار نخدم واليومين ما نخدمش. وماذا بك مثلا يكونوا حرفيين اخرين يحلوا لهنا؟ كي يوليو هذوك هنا تولي تبدا البلاصة، يجيو الناس. الناس يجيو les étrangers، يجيو الناس البرانيه، يجيو ما تبقاش هكا ميزان. لهنا الصباح تخاف ياكريسيوك في البلاصة هذيك، تخاف ياكريسيوك. بصح كي يجي واحد زوج ثلاثة يتعندوا. ماذا بيه يزيد يجي النحاس، يزيد يجي كل صباح يجي. يحيوا بربي، تحية بربي ان شاء الله. ان شاء الله. Déjà من الجماعة بداو كل واحد كيف قاعد يحكي. بالك بربي ان شاء الله فيها خير. سي حمزة المحل هذا تعرف التاريخ تاعو واش كان بكري يعني ولا؟ نعرفوا هذا بكري، سما يحكيو لنا الجماعة. الاول خلاص هنا كان يخدم حلواجي. ايوا. هاي تعرفها حلواجي بالوحدة هذه الضالة هذه الرخام تاع الرخام. ومن بعد زاد جا حلواجي واحد اخر. جزار. جزار. من بعد زاد جا الجزار. ايوا. الجزار. ايوا. ومن بعد ولا حفاف. ايه. ومن الحفاف جا واحد اخر يخدم هنا Électricité، électricien. ومن بعد جيت انا. باش جيت انت. كيف اسمه الجزار بعد؟ قادوش. قادوش. قادوش الجزار قادوش. Voilà. Donc هادو معلومات الناس اللي راهم يتفرجوا، ربما تقدروا تمدوا رايكم ولا تصحوا حاجة ولا كش ما عندك كلمة اخيرة تقولها للقسنطينيين اللي يتفرجوا فيك. يا خويا مرحبا بكم، حنا نقولوا مرحبا بكم في اي وقت، وروحوا يا جماعة اللي يعود صنايعي يجي للبلاصه هذه، المحالهم كاينين هنا، يجي كل واحد ينعت الصنعة تاعو، كل واحد يدير ماذا بينا باه تحيا البلاصة هذه. نزيدك سؤال اخير، est-ce que تخدم حوايج sur commande؟ كي يجيو ناس يكومونديو عليك une miniature تاع دار، تاع حاجه، تاع قنطره، تاع est-ce que تخدمهم؟ نعود قاعد لها نخدمها، ما نكذبش عليك، قاعد لها نخدمها، بصح اللي تعود دير لي les normes ما نخدمهاش. بارك الله فيك، يعطيك الصحة. زارتنا بركة. الله يهنيك، يعيشك. بارك الله فيكم. الله يهنيك، بارك الله فيك، صحة في الأمان. Voilà. Donc هذا Constantine Maville, page sur Facebook. Constantine Maville, chaîne sur YouTube.